كنت حاب نحمل كتاب مظاهر المقاومة الجزائرية من PDF من مكتبة نور. هذا كتاب معروف يحكي تاريخ المقاومة الجزائرية ضد الاستعمار الفرنسي. الكاتب تاعو اسمه محمد الطيب العلوي. كي رحت نقرا ناحية، دقيقة موسيقى، دقيقة. كي رحت راح نشوف سيرة الكاتب، لقيت المؤلف لكتاب المقاومة كذا كذا، لقيته عام 1900، يعني قدي 1989. تعجبت، لقيتهم كتبوا لاعب كرة قدم بحريني يلعب حاليا لصالح نادي الدرجة الأولى النجم البحريني في مركز المهاجم، وقال لك يقدر يلعب ايضا في وسط يعني milieu terrain. وهي ويكيبيديا غلطت، كاين تشابه في الاسماء، وهذا المؤلف تاع الكتاب ما عندوش ترجمه باينة في ويكيبيديا. شو الكوارث، شو سبحان الله، داروا ترجمه تاع لاعب كره قدم في بلاصتو.